السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم نوجد معكم بشنيخه المعسله المحبوبه الجماهير. ما نحضروا لهم كيلو ديال الدقيق، نحتاج له واحد المعلقه كبيره ديال القرفه، معلقه كبيره معلقه متوسطه ديال الخل، وواحد جوج المعالق ديال ماء الزهر، وواحد الخميره د الحلويات، وغادي نخلطها بالحليب ان شاء الله والزبده. الزبدة هنا عندي تقريبا واحد الكاس ديال العنبة، كاس ونص ديال العنبة ديال الزبدة مارغرين، ذوبتها مزيان حتى تصفات من الماء ديالها. هنايا تنخلطو النواشف ديالنا كاملين، ديك القرفة مع واحد القبيصة ديال الملحة، يعني ما ذكرتهاش في المقادير، مع واحد الضويمة كانت تعجبني هكايا مع الضويمة باش تعطيها واحد الكولور زوين. صافي هنايا من بعد ما خلطت دوك النواشف تنزيد تنخلطها بالحليب، والسر ديالها البنات باش تصدق معنا بشنيخه وتجينا هشيشه وشاربه معنا العسل، خاص العجينه ديالها تكون قاصحه، تكون قاصحه يعني قاصحه مزيان، يعني فحال الشباكي، فحال العجينه ديال الاصليه ديال الشباكيه. هانتوما البنات انا خليت الفيديو ما باش نقص منه باش نشوف انني تنجمعها من الاول قاصحه، تنضيف الحليب يعني حتى تيكون خاصني، يعني حتى تنجمع مزيان مزيان، عاد تنزيد شويه بشويه الحليب. هي يعني الدليك ديالها يعني هي تاخد لك شويه، يعني نتوما تتجمعوها نتوما تدلكوها في نفس الوقت. صافي القوام ديالها تيكون على هاد الشكل هذا، تكون يعني قاصحة، تنقسموها ونديروها فواحد البلاستيك ونخليوها ترتاح مزيان، يعني على الأقل واحد الساعة ولا نص ساعة، يعني على حسب الوقت اللي عندكم، كل ما ارتاحت مزيان كل ما تعطي الطوع. هنايا صافي تنجبدها تنقسمها كريات، نشكل منها كريات صغيرة بهذا الشكل هذا. تنديروا ليه يعني نفس الخدمة ديال الشباكية، يعني تنطلقوها يعني بحال هكايا باش يعني فحال تنورقوها باش تجينا زوينة. صافي ملي ترتاح تنتعاود ترتاح لنا تنجبدوها وتنورقوها بحال هكايا وندوزوها في الوراقة في النمرة الاخرى، يعني ملي تنورقوها بحال هكايا مزيان بالمدلك صافي تندوزوها في الورقة نمرة 3، نمرة 3 تتورق معنا مزيان. فين تورقت هنا غادي ندوزوها عاود في الجهة ديال القطاعة ديال الماكينة. صافي هنايا من بعد ما صوبناها تنجيو تنبقاو نقرصو القياس اللي بغينا، يعني الحجم ديال باش نخلي باغيين تنقرصو بهاد الطريقة، بهاد الطريقة هادي اللي تشوفوا في الفيديو. تنبركو مزيان مزيان باش يعني نتفاداو ان هاديك باش نخاطر تقلنا ملي نكونو تنقليوها اولا ملي نكونو نهزوها. صافي تنجيب هنايا واحد الموس وتنقطع.
صافي تنستمر بحال هكايا حتى تنكمل يعني ديك الكمية كاملة اللي عندي، تنكملها بهاد الطريقة هادي. يعني بلا ما نتسناو يعني بزاف حتى تنشف ماشي بحال الشباكية، يعني غي تنساليو مجرد أننا تنساليو نقدرو نمشيو نطيبوها، يعني غي نساليو الكمية اللي عندنا نمشيو نطيبوه. صافي هنا درت الزويته ديالي تسخن على درجة متوسطة، تنسخن حتى شوية د العسل لأنها يعني باش ناخا يكونو فيها دوك الشعرات ديالها تتكون يعني رهيفة، يعني إلا كانت زيت إلا كانت العسل قاصحة ملي نجيو ندخلوه في العسل غادي تهرس معانا كاملة، إذا من الأحسن أننا نسخنو شوية العسل تطلق وهي أصلا تتشرب العسل، يعني نخليوها شوية داك العسل تتشرب العسل مزيان، يعني تتشرب العسل واخا العسل سخنا. صافي مكتروش يعني بزاف المقلة يعني نديرو غير شوية لأنها تتنفخ كما تتشوفو معايا في الفيديو باش ناخا ديالنا تتنفخ مزيان، حيت يعني فيها خمارات تساعدها باش أنها تنتفخ، يعني نخليو ليها المجال و ليسباس ديالها فين تزيد تنفخ. صافي النار تتكون عندنا متوسطة فحال هكايا تنحمرو هاديك بشنيخاي بشوية، تنعطيوها الخطر تا باش طيب مزيان من الداخل. صافي هنايا تنصفيها من الزيت كاملة تنصفيها ونحطها في العسل مباشرة وهي سخونة تنحطها في العسل. العسل أنا سبق لي وجربتو يعني سبق لي وصوبتو معاكم في القناة ديالي إن شاء الله تلقاوه هنا في القناة هادي. وهنايا ضروري أننا خصنا فاش تحمرنا البشنيخة ديالنا خصنا نزربو معاه شوية باش ما تحمرناش بزاف. صافي هنايا تنغمرها بالعسل ونمشي ندير القلية التانية تقلى، يعني فاش تقلى تقلية أخرى تكون هادي شربات العسل، تنحيد هاديك تنحيد اللي تشربات العسل ونجيب أخرى اللي تحمرات في الزيت، وهو الشكل ديال البشنيخة ديالنا تجي رائعة وغزالة تبارك الله. تجي شاربة العسل ومعلكة ومقرمشة في نفس الوقت، وبالصحة والراحة، وما تنساوش ديروا لي واحد لايك إلا عجبكم الفيديو. شكرا لكم للمشاهدة.